تصوري ده؟ صورك وانت بتبططي. طب عليها اتفرج عليها الناس يا بنت. ده المطرح اللي باينه بس. وده ايه؟ وايه المشكله ما تكون ايديكي باين؟ ده ما شاء الله جوهر بايدك. ده ايدين عسل، دي ايدين شجيانه، ايدين بتاكل من عرق جبين. ايه الله، ده ايديك ده عند ربنا احسن من ايديا ومن ايدين اي ست قاعده على المكتب وتقول قهوه اي وبتمر وتنهي. التخطيط بقى ولا بلاش؟ انت بتروحي على طول كده يا عمتي؟ احنا عند عمتي ولا مره كده اشوفها بتسرقه. هي ديت يا اخي اللي انت عايزاها. احنا مش عايزين اراضي، احنا عندنا عيالنا اللي انت عايزاها. ماشي الشغل في الاول لكن كلها انت حلاق. العيش ده عيش عمتك ولا عمتي ولا عيشك يا عمتي؟ عيش ده. تحمريش ليه يا عمتي؟ لا يجدد بقى اكتر من كده، مفيش حمار. بص السلفه الصغيره بتعلم على السلفه الكبيره.